السلام عليكم تيتشر، ممكن تشرح لنا الدروس غير واحد التلخيص مبسط للدروس ديال الباك، غير مراجعة قبل الامتحان. بقى لنا دابا ما بقى لنا والو، جمعنا غير الدروس اللي هي اساسي. ثانك هذا كاين. اوكي، كما قلنا غادي ندير واحد التلخيص دروس، واخا غير يكون غير قواعد فقط. غنبداو بالدرس الاول اللي هو gerund and infinitive. gerund and infinitive كما كتعرفوا gerund و infinitive ضروري تحفظ الافعال اللي كيجيو من بعد gerund والافعال اللي كيجيو من بعد الانفينيتيف. اوكي، مثلا ناخذ فعل كل صنف. مثلا imagine، غنقول مثلا I imagine getting high grades in the global test. Infinitive: I decided to travel to Spain next month. يعني قررت أن أسافر إلى إسبانيا الشهر المقبل. أوكي. بالنسبة prepositions في gerund، ديما اللي كاين prepositions كيتبعهم gerund. إلا كاين نيجاتيف كتكون not قبل عاد gerund. مثلا because of not being active، هنايا not كتجي قبل gerund وكتجي حتى قبل infinitive. هذا بالنسبة للنيجاتيف. اوكي، المهم prepositions كيتبعهم gerund. اوكي، نمشيو للدرس التالي. simple past و past perfect. simple past و past perfect. past perfect هو الحدث الأول اللي كيوقع في الماضي، و simple past هو الحدث الثاني اللي كيوقع في الماضي. مثلا كليت الفطور ياك، عاد مشيت للقراية مثلا مع 8 الصباح. هنا تقول I had my breakfast before I went to school. okay، أو ممكن تقول before I went to school I had my breakfast. okay، had أنا يقول لك علاش درتي جوج ديال هاد الأول ديال القاعدة، وهاد الثاني فعل have يتناول. اوكي، حيت have كاين حتى يتناول ماشي غير لدي. اوكي، نمشيو للدرس. المهم عرفتو بالنسبة ل after كيتبعو past perfect و before كيتبعو simple past، و as soon as كيتبعو past perfect. اوكي، المهم هذا غير كي بحال قلتي مراجعة للدروس. اوكي، نمشيو للدرس. word formation. what is word formation؟ suffix و prefixes. هذا المهم غادي تحفظ هذوك الكلمات اللي كينتهيو ب مثلا شن، والكلمات اللي كينتهيو ب سي، والكلمات اللي كينتهيو ب able full. بحال مثلا helpful كيفاش كتولي في الناون help كتولي help، helpful في adjective، help كيولي noun كيكون verb. اوكي، يعني الا عطاك مثلا هاد word formation خصك تعرف واش تما غادي يكون verb ولا noun ولا adjective، او لا بعض الحالات كيدخل حتى adverb. اوكي، مثلا ما يمكنش تقول عطاوك تو وعطاوك بين قوسين promotion تعزيز. اوكي، خصك دير to كيتبعو verb to promote. اوكي، نمشيو للدرس. future perfect كيتستعمل ملي كينتهي واحد الحدث في المستقبل. مثلا نهاية هذا الأسبوع غادي نكون كملت 3 سنوات في شركة معينة مثلا. By the end of this week I will have worked for this company for 3 years. اوكي، المهم راه الدروس اللي كنقول دابا ماشي كلهم. اوكي، يعني غير بعض الدروس، مراجعة لبعض الدروس. passive voice متعلق بالتنسز. اوكي، يعني ديما كتركز على verb to be. مثلا I ate an apple، أكلت تفاحة. ate هنايا verb ate في simple present، يعني تاخد verb to be في simple present، يعني تقول an apple is eaten by me. ناخدو التنس آخر مثلا I had eaten an apple، يعني أكلت تفاحة. في past perfect، يعني في past perfect يعني تقول an apple had been eaten by me. being كندخلوه في perfect tenses.
perfect tenses في simple في past perfect أو في present perfect أو future perfect. هنا فاش كندخلو being. مثلا progressive tense. مثلا I am doing an assignment. يعني تقول an assignment is being done by me. يعني is being verb to be خديناه درناه في progressive tense. يعني ديما verb to be كنحطوه في داك tense اللي عندنا في active sentence. verb to be كنحطوه في tense اللي عندنا في active sentence. active sentence اللي هي الجملة الأصلية. reported speech هو كيكون statement قالها شي حد انت كتردها. he said بين معقوفتين I am happy. simple present غادي تحول simple past. okay he said that he was happy. رجعت was. he was happy. okay راه غندير لكم اللين ديال الدرس ديال reported speech في هذا الفيديو وحتى اللين ديال passive voice في هذا الفيديو وحتى اللين ديال past perfect كلشي ملخص. اوكي جاست دخلوا تفرج. مودلز مازال ما درت فيه على درس. مودلز كاين شي 7 ولا كل واحد له كيفاش. مثلا عندنا مثلا may can could might must have to المهم etc. هادو عندهم present وعندهم past. عندهم present وعندهم past. في البريزنت كناخدو مثلا must كنتبعها verb direct البير infinitive. مثلا I must do my homework. خاصني ندير التمارين. I must do my homework. ولكن في الباسي كندخلو have وكنردو do كنردوه للباست participle. يعني have plus past participle. اوكي مثلا I must have done my homework. كماليا خدمت تماما. I must have done my homework. اوكي الدرس الأخير conditionals. conditional عرفت لكم الرابط ديالو حتى هو في هذا الفيديو. conditional هو المهم conditional to و 3 هادو اللي كيكونوا في الوطني. to إلا لقيتي جملة في simple present كنردوها condition type 2. مثلا if I had money I would buy a bicycle. if I had money I would buy a bicycle. conditional type 2 كيكون في الجملة في الأصل. إذا بغيتي تردو الكونديشنال conditional type 3 إذا غتردو الكونديشن type 3 خاص تلقى الجملة في simple past باش تردها condition type 3. okay an example if I had money I would have bought a bicycle. okay that's it for today. شاركوا الفيديو مع الأصدقاء ديالكم. إلا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجة ديروا في التعليقات. partagiw la vidéo. That's it. Have a nice day. Thanks for watching.